وفرع عليك الباب ولا جا قال لك اجي غنبوسك ويحرتك؟ مشي من بعد بقيت معاه صافي، ما عاودتش رجعت لدارنا، صافي بقيت معاه. كتهضري بصح؟ باش انني غادا نقاد الوراق. بلاتي بلاتي. داكشي. بقيتي في الدار؟ الدار، وكينعسها معايا في الفراش وكيدير معايا داكشي قدامي وانا كنشوف وانا كنتفقاس. C'est Brita. Salut, salut, comment ça va؟ Ça va, comment tu vas؟ الحمد لله، et toi؟ عرفتي الحلم ديالي هو اني نطلع معاك. ها انت الزين، ها انت حبيبه طلعتي، مرحبا. عرفتي parce que عندي واحد l'histoire نتاع اختها. واخا، شحال عندك من عام؟ 21. بقى صغيرة الزغبيه، اينا histoire، اينا تختيخه عندك déjà دابا à 21؟ Qu'est-ce qui se passe؟ والتختيخه راه بدات à l'âge de 17 ans. علاش؟ Alors علاش؟ انا غادا نبدا نعاود لك. Alors انا خديت الباك ديالي وداكشي، mes parents كانوا خداو ال divorce ديالهم قبل فاش كنت كنقرا في la sixième année. D'accord. Alors حياتي ترونات parce que كنت كنقرا مزيان، كنت parmi les meilleurs في l'école اللي كنت كنقرا فيها وداكشي. Alors ترونت، فهمتيني؟ C'est normal, le divorce ضروري كيدير شويه، كيدير الصدمه. Oui. Alors كان الحلم ديالي هو انني نقرا، نوصل لشي حوايج، فهمتي، ندير داكشي اللي ما داروش والديا، parce que انا عشت في واحد البيئة شعبيه، حي شعبي، كان عندي وانتو عندك خوت والخواتات اهلا ولا t'es une fille unique؟ ما تقوليش واش الخوت ولا خواتات، واش نتوما؟ Oui. كاين، ماشي بوحدك، ماشي fille unique؟ لا، ماشي بوحدي. Alors مشيت درت مع من سكنتو؟ مع ماماكم ولا مشيتو عند باكم؟ نعم. مشيتو مع ماماكم؟ لا، مع ماما، مع ماما. D'accord، ايوا. Alors ملي مشيت، ملي عرفتي شداني الخلعة. شتك شوية مرتبكه، calme-toi حبيبه، comme ça تعاودي لنا، انا نعاونك. D'accord, donc مشيتو سكنتو مع ماماكم، شديتي الباك ديالك، اش وقع؟ Alors مشيت كنقلب على خدمه، الراجل اللي الظروف المادية كانت عيانه، داكشي علاش نتي تخدمي؟ Oui، كنت خدامه en même temps كنقرا. D'accord. Alors تلاقيت مع الراجل اللي غادي يخدمني، قال لي، تلاقيت معاه المرة الاولى، قال لي تزوجي بيا. هو كبر. انت عندك 17، انت شحال كذب عليك؟ À l'âge de 17 ans, oui, à l'âge de 17 ans، كبر مني ب 36 ans. السلام عليكم، تزوجي بيا. وانا في هذيك la période كنت صافي باغا غير نتهنى من القهره وباغا نقرا وصافي، فهمتيني، parce que في واحد البلاد اوروبية شفت، فهمتيني، شفت الوريقات، شفت. هو في بلد اوروبية قلتي؟ Bling bling bling، وعنده la nationalité، ماشي في بلاد اوروبية ولكن عنده la nationalité. هادشي كلشي واقع في المغرب ياك؟ في المغرب. D'accord. Oui، هادشي في المغرب. ايوا. Alors Donc انت 17، هو كبر منك ب 36 عام، قد جدك. Oui. Voilà. كبر من بابا انا نيت. ايوا. ايوا صافي، تلاقيت انا وياه في قهوه. عافاك، فين تعرفتي عليه؟ فين تعرفتي عليه؟ تعرفت عليه في les réseaux sociaux. فينا واحد؟ فيسبوك؟ Les réseaux sociaux القتالين. تيندر؟ تيندر؟ لا، ماشي تيندر، غير les réseaux sociaux ديالنا حنايا. ايوا. اللي دابا نيت كنخدمو فيهم بزاف. فيسبوك، انستغرام وسميتو، d'accord. Oui. ايوا، نتلاقاو، تلاقيتو في قهوه. Alors تلاقينا المرة الاولى، المرة الثانية قال لي راه عجبتيني وكذا، سيري هضري مع والديك، انا راه غنجي نخطبك. هو مزوج ومطلق اربعة المرات، quatre fois، عنده ولادو، عنده داكشي، ولادو كبر مني. صافي، من بعد دازت غير سيمانه، قال ماما انا شوف، انا غنديها تعرف على la nounou ديال les enfants، parce que عنده des enfants هنايا صغار مخليهم ليه مرتو الاخرى. انا لزقات ليه الدراري، بالعربية patronne لزقات ليه الدراري. اها. انا غنديها غير تعرف على la nounou، تشوف راسها فين غادي تعيش وداكشي، وتشوف الدراري وتشوف واش تفاهم معاهم ولا لا. Alors داك النهار اللي كنت جاية معاه، مشى داني، كساني، برعني، فهمتيني. دار لك داكشي اللي كيبغيو الدريات ديال 17 عام. ملي جيت alors تخيلي معايا انا جايه، قال لها شوفي، قال لماما، قال لها غتجلس غير في البيت الضياف وداك الشيء، غدا راه غادي نجيبها. Alors انا ديك الليلة وقع اللي وقع بيني وبينه، فهمتيني؟ زعما ماشي بخاطري، ولكن شي حاجة اللي كانت فوق من الاستطاعة ديالي à l'âge de 17، parce que ما كنتش نقدر زعما دابا ما كانش بلاتي عافاك. عندي. دابا بلاتي عافاك، هو خرجك يكسيك ويشري لك، يدير لك داكشي اللي كيديروا في الافلام، ياك؟ Oui. وعيط ماما قال لها راه غتبقى معنا اليوم، راه غتبقى تبيت في بيت الضياف، وامك ما قالتش ليه ويك ويك يجيب لي البنت ولا نصيفط لك البوليس؟ لا، parce que كيبان راجل بعقلو داكشي، فهمتيني؟ علاش les violeurs، سمحي لي، علاش les violeurs مكتوبة عليهم هنا انا violeur؟ وراه هذا هو الغلط اللي باقي نادمين عليه حنا كاملين لحد الان. دابا ماماك امراة عاقله، une maman، السيد ما كتعرفوا عليه والو، السيد كتعرفوه من الزنقه، فهمتي؟ من السوشيال ميديا. وانا لصقت فيه، وخصك تفهميني، دابا الغلط كله مني انا، ما والدي. انت mineure، ما عليكش حرج، الحرج على امك وباك. Oui، بصح نيت. قلت لك صافي جيت معاه هنايا للدار وداكشي. وفرع عليك الباب ولا جا قال لك اجي غنبوسك ويحرتك؟ اه. شنو؟ زعما داكشي بدا doucement، فهمتيني؟ اقيس الحوايج اللي جبت ليه، فهمتيني؟ ايوا عطا الله اللي عطا. انت قيستي حدا الحوايج، ياك؟ Oui. انا هادشي اللي كيسطيني، قيستي حدا الحوايج وريتيه زكك. بلاتي بلاتي، انا هذا عندي مشكل، هادوك ديال الجمعيات حقوق النساء خصني ندير معاهم شي live على هذا الموضوع. دابا انت عندك 17 ومشيتي معاه للدار وبدلتي الحوايج حداه، وريتيه الجين مزير على زكوك، ياك؟ وحنا ما كنعرفوهش شكون هو. Oui. ونعاود لك كاع شنو وقع pire. حملتي، bien sûr. لا، من مور هذاك الشيء عاد حملت. Alors عطاني يومين، انا بعدا ما رجعتش لدارنا نهائيا. حردك نيت، قضى الغرض نيت كامل، total. اه، total، oui. Alors صافي من بعد بقيت معاه، صافي ما عاودتش رجعت لدارنا، صافي بقيت معاه. كتهضري بصح؟ باش انني غادا نقاد الوراق. بلاتي بلاتي، بقيتي في الدار؟ اه، بقيت معاه. امك فين؟ امك اللي خاصها الحبس، قلت لكم امها وباها خاصهم الحبس. دابا انت ما رجعتي، قلتي لها انا ما راجعاش، قالت لك سير الله يسهل عليك. لا صافي، كنا ديك الساعة كنقلبوا على الوراق وداك الشيء وصافي، وقال ليها غادي نديروا الفاتحة وهذه طاطا من هنا وطاطا من هنا، فهمتيني؟ درنا الفاتحه، ايوا صافي، وبقيت معاه هنايا في الدار. بقينا هكا كي كنطلعوا باش نقادو الوراق، ولكن ما قادهمش ليا à l'âge de 17، قال لي خصك تديري 18. ايوا صافي، هي هذيك. بقى كيحردك. فهمتي؟ غادا تقراي، غديري، غتقراي، غتفعلي، غتركي. C'est vrai، دخلني لواحد l'école privée، خلص عليا الفلوس وداك الشيء، دخلت جلست كنكمل قرايتي. Alors كنت كنقرا من 8 حتى 6. انا ملي كنقرا من 8 ل 6، هو كيضل مع الطليقه ديالو النهار كامل. ملي كنجي انا في العشية للدار، شنو كيبدا يقول لي؟ انا تندم معايا الحال وباغي نرجعها وهادي. وانت دايرة غير الفاتحه، ياك؟ اه oui، شوفي وليداتي وتاتا من هنا وتاتا من هي، وحرام عليا، حرام عليهم يكبروا بلا امهم، انا اللي ظلمتها وانا اللي هادي وانا اللي هادي وانا اللي ديك. صافي، دازت من موراها ما عرفت شحال، طحت enceinte. شحال تقريبا الوقت؟ تقريبا من موراها بشي شهر ولا شهرين هكاك. Oui، صافي داز، صافي ملي درت 18 قديت مع الوراق. شنو قديت مع الوراق؟ درتي جواج ديال عادي؟ L'acte، l'acte. درتي l'acte انت حامله؟ شحال كان عندك من شهر؟ ديك الساعة كان عندي un mois. D'accord، OK. ويتزوج بك بالوراق؟ اه، تزوج بيا بالوراق، ولكن كان ديما مزعزعني وباقي مزعزعني لحد الان. دابا انت باقا مزوجه به؟ باقا مزوجه به. عندك تقولي واش عندك بنت ولا ما تقول، عندك تزبق لك وتقولي واش بنت ولا ولد، باش تبقى l'histoire ديالك anonyme. اللي سولك قول لهم مالي انا مسطيه نطلع مع مايا. ديما نكير. D'accord. Oui. بلاتي. عرفتي Donc قلت حملتي لك ما كملتيش القراية bien sûr. حملت ما كملتش القرايه، oui، خرجت منها parce que المشاكل اللي كانوا عندي معاه، انا باغي نرجع هادي وتولي هادي، انا باغي هادي، انا باغي هاديك، ما قدرتش. كنمشي la classe وكنبقى ساهيه، ما كنقدرش نركز، ما كنقدرش la concentration ما بقاش عندي كاع، وليت كنفكر غير في مشاكلي وداكشي. صافي. وحامله. دازت على quelques mois وخرجت. وحامله. Oui، دازت على quelques mois وخرجت. Alors انا ولدتي؟ حامله، كناكل العصا. وصلتي للعصا كان كيسلخك؟ اييه، وصلت للعصا، وصلت للتشنديق وانا ساكته، ما قادرة نقول حتى شي حاجة parce que انايا حامله، عارفني حامله، ما غنقدر ندير حتى شي حاجه، ما عندي لا ديبلوم لا والو، باقا كنقرا، ما عندي لا عائلة وخرجتي من زعما اللي القرايه. غتكون وخرجتي من لا حتى شي القرايه. حاجه، oui. Oui. Alors تعدى عليا بزاف، ولا كيهزني وكيديني نخطب ليه في العروبيات. اش ديري ليه؟ نخطب ليه. كيفاش تخطبي ليه وانت عندك 18 عام كيمشي وحامل؟ كيقول دابا هو كانوا عنده des relations avec بنات وعيالات وداكشي قدام، كيقول لك انا هادوك كانوا قبل منك، عاطيهم الكلمة وانا سيدي ربي غادي يحاسبني حيت عطيتهم الكلمة ديال الزواج، واش فهمتيني؟ فهمتك. وكيشدني وكيجرني بزوز وكيديني. وكيقولوا ما هي سيري مرتي. هضري. هي مرتي باغا المرة الثانيه. اه، هي مرتي باغا المرة الثانيه، ومرتي ما غتقدش عليا انا بوحدي. علاش هو كان كيكوي كل نهار جوج مرات في النهار؟ لا لا لا، كيقول لك انا الطلبات ديالي بزاف شنو وهذا هما الشيء بزاف وهي شنو مرة واحدة هما؟ باش انا نتزوج. قريت حتى حد ما شوفي قري شنو هما الطلبات ديالو؟ Alors premièrement هو الماكلة ديالو، الطياب ديالو داكشي صعيب، فهمتي؟ ما كياكلش اي حاجه، ما خصهاش طيبي ليه اي حاجه، خصو داكشي ديال Chinese restaurant وداكشي ديال هداكشي هو اللي كياكل، الماكلة ديال les restaurants، ما كياكلش الماكلة ديال وهذيك العروبية اللي غطيب قال لك ليه انا عندي خصني وهذيك اللي قاد كتمشي لي تخطبي ليه من العروبية اللي غدير ليه Chinese food. ما عرفتش هو شنو كيقول له راسو. قال لك كملي. تعاونوا بيناتكم، وانا حتى انا في الفراش وداكشي ما غتقدرش عليا وحده. علاش هو عنده شي Alors. قدرات خارقه؟ لا لا، ما عنده لا قدرات خارقة لا سيدي بوزكري. يا مالك؟ ما عنده لا قدرات الخارقه، حتى هذاك ما عندوش. حشتاتني واحد النخيص، كملي. عاد غادي يزيد القدرات الخارقه. المهم باش كملي. ايوا كتمشي تخطبي ليه، كيجيب العروبية عندك للدار. ايه، كيجيبوهم للدار وكينعسها معايا في الفراش وكيدير معاها داكشي قدامي وانا كنشوف وانا كنتفقاس. عرفتي ما نعاودش لك، وحق الله العظيم، اه. ويلي والله تا كضحكي مطلعه علينا. وحق الله العظيم، قسما بالله ما نكذب عليك، وحق الله. دابا هادشي راه كتمشي بصح. معاه وكيمشي يتزوج بالموافقه، كتسني ليه الموافقة باش كيتزوج ماشي بالوراق. ماشي كيتزوج، ما كيتزوج، ما يعطيوش التعدد، impossible يعطيوه التعدد وهو مزوج بنت صغيره. واش المحكمة اصلا ما كتعطيش التعدد، كيمشي حتى هي يدير معاه الفاتحة وكيجيبها، واش فهمتيني شنو بغيت نقول لك؟ وكيتنعس معاك كديروا ثلاثي؟ لا، انا ما كنديرش، ولكن هما كيديروا وانا كيقول وانت لك كديري جلسي لهم؟ تفرجي. Allez allez. آه. اه. اه، كيقول لك جلسي. جلسي تفرجي. اه. كتفرجي بزز منك. Oui، ماشي مرة، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، ماشي، فهمتيني؟ ايوا. ايوا دابا المشكل ديالي انني à chaque fois كندفع divorce ولا كنبغي نطلق منه ولا شي حاجه، كيجي يطيح ليا بالعظام والحالة حاله، وانا غنتبدل وانا غندير وانا غنفعل وانا غنترك. شنو المشكل ديالي انا اللي ما معاونيش؟ انا ما كرهتش نتفارق عليه اليوم من قبل ما نغدا، واش فهمتيني؟ دابا ديك الحياة ديال الطمع اللي كتبان لك la vie en rose في الاول، ودوك المواعدات ودوك الكلام الخاوي. ولكن داكشي ما منو والو. درتي شي فلوس تحت منك من موراه ولا والو؟ ما درت حتى شي حاجه، وحق الله العظيم ما درت حتى شي حاجه، غير تعقدت في حياتي، وليت كلي كنترعد، وليت جالسة كنشرب في الدوايات. حتى حنا غنشربوا معاك الدواء اليوم. ما بقيتش انا كيف ما انا، وحق الله العظيم. Mais tu es folle. دابا انت باقا معاه؟ باقا معاه oui. باقا معاه ما وحق الله العظيم ما عرفت شنو غادا ندير. تخيلي كون قريتي وخرجتي تخدمي بقيتي في دار ميمتك، انت دابا واحله oui هادو ببعلوك. هما الافكار اللي كيجيوني. دابا ولكن تخيلي انك واحله ببعلوك مع انسان حمق. Oui هذا هو المشكل ديالي. وما تخيلي نقدر انك كون غير خديتي الفانيد، كون خديتي الفانيد ولا كون ديتي البرا ديال العام، كوراك au moins خفيفة، فين ما صديتي في المغرب كله ديالك، واخا تخدمي في قهوة ديري سربايه ولا هاد الحالة. على انا شكون اللي متقلني من غير البرا من غير بعلوك بنت. L'enfant que tu حرام هذا هو عليك. المشكل. ما والله عرفتش تختي لا ما حرام عرفتش عليك، تعديتي على راسك، تعديتي على راسك. ودابا المشكلة تصيدت هاد التصيده، حصلت فيها حصله مقوده ديال بصح، وما عرفتش زعما c'est quoi la solution باش نخرج من هادشي. Tu n'as aucune solution. وحق الله ما Tu n'as عرفتش. حيت la solution ما بنتيش لي من النوع اللي غتقدري تخلي ليه l'enfant وتزيدي. بنتي ليا ما عندكش اطلاقا هاد الطاقة. ما بانش ليا عندك الطاقة تخلي داك البعلوك ولا البعلوكه اللي ولدتي مع امك وتخرجي تقفضي على الحياه، وجيتيني باقا fragile، غيبقى يبكي عليك وغتبقاي تسامحي ليه صافي حتى لشي نهار. ماشي كنسامح ليه حيت كيبقى فيا، حيت ما عندكش فين كنسامح ليه تمشي. على قبل. ما تلصقيهاش في داك l'enfant اللي ولدتي، ما تلصقيهاش في داك البنت ولا في داك الولد، حيت اي وحده وبزاف كتهز ولدها ولا بنتها في سنانها كتمشي تطلبي به في الجامع وما تبقيش معاه. انا نطلب به قدام البيران، نجلس حدا بار ونسعى ولا نجلس مع هاد القواد، ولكن انت ما عندكش هاد القدرات هادي. دابا هو dernièrement دابا هاد دابا شحال تقريبا عنده؟ هاد 56، دابا عنده 60 عام. تقريبا. قريب ليها. قريب ل 60. دابا dernièrement دابا هو تبدل، يعني ما بقاش كيتعامل معايا كيف ما الاول. ايوا فهمتيني؟ صافي بقاي مع راسك. ال comportement ديالو تبدل. ايوا صافي. ولكن بغيت غير شي حاجة كيفاش ندير نتفارق معاه. واش دابا parce que ما كنقدرش طلبي كيما الله كنشوفو. يموت، طلبي الله تجي سكته قلبية، هذا هو الحل الوحيد. وكنتمنى تكوني حيت والده فين ما ولد باش كنشوفو تورثي. كنتمنى تكوني حيت فين والده ما ولد. كنشوفو كنتفكر، حيت فين ما كنشوفو كنتفكر داكشي اللي وقع ليا، داكشي اللي كيدير ليا، فهمتيني؟ ما عمرني قدرت نشوف فيه ديك الشوفه ديال نتعاطف معاه ولا كنت عاطفتي، كون عندك العطف، نعاود نقول كنت عاطفة على راسك بعدا، تعاطفتي على راسك. وانا ماشي le genre اللي كنشوف راسي انا باقا صغيرة، الحياة كلها قدامي، فهمتيني؟ انا قلت لك انا ال worst case، شوفي انا قلت لك يعني اقود حاجة لو كان عندك شوية ديال ال réaction في مخك، نسعى قدام باب الجامع وما نبقاش معاه، ولكن للاسف ما لقيت ما نقول لك. صافي تبدل، ايوا صبري صبري تيموت، دعي دعي تجي سكته قلبية. شحال قدني؟ ايوا شحال قدك. شوفي انت اش باغا ديري دابا، يا تهزي الدري في سنانك وتمشي تقاتلي كريبيت في السطح ولا كري شي بيت مع شي دريه وتقاتلي مع الولد ولا البنت ودخليه la crèche وسيري كنفضي على درعك في الحياه، ولا بقاي ساكته tu subis. راه ما عنديش انا مشكل في الخدمه، انا je suis capable، انا كنخدم الحمد لله. شنو أنا المشكل نيت راني ديالك؟ خدامه دابا. وعلاش اللي انت باقا مع هاد السيد؟ ولكن المشكل ديالي هو انه كيدير ليا الشوهه. ويدير ما الشوهه كيبغيش تاعي. يتفارق معايا. لا لا نمشي نديكلاري. يدير الشوهه لا مع la famille ديالي. يدير الشوهه، يعيط لكل شيء ويدير الشوهه حتى يعيا ويدير الشوهه. نكمل نزيد ليه فيه انايا، هو يدير الشوهه هلا واز، هو كيدير الشوهه ديك القحبه وديك فديك هو يشوه ولا نزيد ليه فيه. تنشوفوا شكون غيتباطا، هو اللي عنده غادي ل60 ولا انا اللي في العشرينات باقا كلي كنتغاغى بالجهد. والله ما عرفت، j'espère نلقى شي solution في اقرب وقت. عرفتي تخيلي معايا مايا. شوف شوف. عرفتي كنصح كاع البنات. انت بعدا ما عندك الحق تنصحي حتى شي حد، نصحك راك. شوف لا parce que العبرة ديالي انا علاش، حيت انا واخده راجل كبر مني بزاف. وملي كنشوف مثلا des couples اللي هما jeunes غاديين حدايا ولا شي حاجه، عرفتي كيبقى فيا الحال، وحق الله العظيم. واش شي حد راه ملي لصقوا لك؟ ياك كنتي بغيتيه 17 عام، 18 عام، ياك كنتي حتى لدابا راه كنتي جالسة معاه، ما هربتيش ومشاو شدوك من الحدود قال لك رجعي حتى لدابا. À ce que je sache، بيت الزوجية ما سميتو هذاك ديال الزوجيه، طاعة الزوجيه، واش كيسميو بيت الزوجيه، واش كيقولوا لهم، ما بقاتش في القانون. شكون جلسك بزز؟ شكون شدك داير لك قنبه الايكا تيا بوبي رابطك؟ ما رابطكش، راه الباب. هزي ولدك ولا بنتك وقودي. يدير الشوهه ما يديرش الشوهه، يعيط للبوليس، يعيط لامك. انا مشيت كندير حياتي. بغى الولد يديه نهار الحد يجي يديه نهار الحد، بغى يدير معاك ضيع. راجل كبير ما عندو ما يدير بداك البعلوك ديالك اللي ولدتي معاه. ها قولبتيه فيه حتى انت. ودابا كيبقاو يقولوا لي la famille داكشي، وصبري غير على ولدك تيكبر، وديري على ولدك تيكبر، وخليه بعدا غادي. دابا انت باقا كتصنتي لواحد العائلة اللي زيدوك في هاد الجويجه، يعني ما كاينش شي نهار جلستي فرقتي عندو في الدار، جات امك والبوليس، خرج ليا الدريه ونمشي ندعيه. علاش شديتي الدريه؟ علاش كويتي الدريه؟ انت الا ما عندك عقل وتكويتي مع جدك ولصقتي فيه، امك وباك يديروا لك عقل. لا امك مرا normale نتصنتوا ليها، لان قالوا لي صبري على ولدك ولا على بنتك. ما شكون اللي قال اصلا؟ امك وباك كان خاصهم يكونوا في الحبس نهار عرفوه شدك في الدار وما داروش اللازم. هادو كنتصنتوا ليهم، هادو كناخذوا بعين الاعتبار الراي ديالهم. امتى غتفيقي انت؟ امتى غتفيقي؟ وهاد النوع ديال هاد القوة ديال الراجل راه كيطول، هادو ما كيموتوش دغيا، هاد الفاسدين هادو. لا، هذا حتى كيقتل كلشي، عاد ايوا شوف. كيجي نوبتو. ايوا شوفي اش باغا ديري، حيت هادشي اللي كتقولي فيه c'est très très grave، c'est très très grave. Oui، عرفتي ما نعاودش لك. لا لا، زعما واه قلت لك. عرفتي باش كاينه اللي غتمشي تضرب ال ménage في الديور، وكاين اللي غتضرب المسمن، وكاين اللي غتخدم في القهاوي وتسعى في البيران وتسعى قدام الجامع وما تجلسش معاه. وانت عاجبك جالسة معاه؟ انا كيبان لي راه عاجبك. ملي كيجي كيقول لك صافي المسامحه، وها هو حكا راه تبدل، قرب يدير 60 راه هو تبدل، صافي جلسي تيموت. ما فهمتينيش، دابا هو تبدل، ما بقاش كيدير ليا داكشي اللي كيدير، ولكن ما بقيتش قادرة l'énergie ديال الشراف والنقال ديالو، ما بقيتش قادره. ما خممتيش فيها حيت كانت عندك 17. ايوا قودي. Par exemple انا l'âge de 21 ans مثلا، باغا نخرج. قدك راه كيقراو، قدك راه في la fac. Oui. قربوا ياخذوا، قدك راه شدات la licence. على الاقل تمشي centre d'appel تشدي واحد 5000 درهم في الشهر، وراك جالسة مع دار ميمتك تعطيها واحد 1000 درهم ولا 1500 درهم، راك بخير. مرة في العام تمشي لتركيا تساراي مع راساتك، وانت في مراكش مع ميمتك. نضتي غير خورتي راسك براسك، صافي ماشي مشكل، صافي هذه الحياه، كلهم كتاب. J'espère la prochaine fois ان شاء الله نطلع. تقولي لينا مات. ديت المشكل. كنتمناو المرة الجاية تقولي نقولوا لك البركة في راسك. الله يا ربي. الله يسهل البركة فيك، كنتمناو لك البركة في راسك. يا ربي، امين. الله يهنيك اختي. شكرا مايا. Bisous حبيبه، bon courage، bon courage. ما نقدرش نعاود. راه عرفناك بزاف د الحوايج ما قلتيهمش، mais معليش، المهم في المضمون، هذا ما كان. Merci beaucoup. Bisous زوينه، bisous، تهلاي في راسك، bye bye. دابا الناس اللي ما عايشينش في الحياة وفي الدنيا وما تخلطوش مع الناس وما يخرجوش وما سافروش وما تمرمدوش في الحياه، كيجيو هادشي ما كاينش، sauf que هادشي كاين وبزاف، و pire que ça، كاين pire que هادشي. اول مرة نتسناو شي فراش الموت، يوم ما لقينا ما نتمناو، لا تمناو لا تمنينا لا تلبس الابيض.